مرحبا، أنا اسمي عبد الأمير كريم وسأقرأ عليكم اليوم الجزء الثالث من كتاب Ancient Mesopotamia بلاد ما بين النهرين القديمة من تأليف توم هيد. Chapter 3 The Lawgivers. الفصل الثالث صانعو الشريعة أو واضعو القوانين. The oldest known Sumerian documents, which can be traced back to approximately 3300 BCE, tell the story of a regional culture that had already existed for more than 2000 years. إن أقدم الوثائق السومرية المعروفة والتي تعود بتاريخها إلى ما يقارب 3300 سنة قبل الميلاد تخبرنا قصة الثقافة الإقليمية التي كانت قد وجدت لأكثر من 2000 سنة. Their authors were living in what they understood to be an ancient world with ancient problems, ancient prejudices, and an ancient tradition. عاش المؤلفون الذين صنعوا هذه القوانين فيما يفهم بأنه عالم قديم مع مشاكل قديمة وتحيزات أو عنصرية قديمة وتقاليد قديمة. Historians best guess that those responsible for leading this society were its high priestess and high priestesses, the most famous and influential celebrities of their era. يخمن إن أفضل تخمين للمؤرخين هو أن هؤلاء الأشخاص كانوا المسؤولين عن صناعة الشريعة هم الذين كانوا يقودون المجتمع، وهم إما أن يكون كبير الكهنة أو كبيرة الكاهنات، والذين كانوا الناس الأكثر شهرة والأكثر تأثيرا في زمانهم. Life in ancient Sumer often centered around each city's temple. عادة ما كان الحياة في سومر القديمة تتركز حول معبد كل مدينة. Living in the Jiparu in the middle of the city, the high priest or high priestess was seen as a spouse of the local god or goddess. أن تعيش في الجيبارو في وسط المدينة، فإن كبير الكهنة أو كبيرة الكاهنات كان ينظر إليها على أنه أو أنها زوج الإله المحلي أو الإلهة المحلية. This symbolic marriage represented a union between the earthly business of daily life and the unseen spiritual realms. إن هذا الزواج الرمزي الذي يمثل الوحدة بين الأمور الأرضية للحياة اليومية وبين ممالك الروح الغير مرئية وممالك الروح الغير مرئية. In cities that were ruled by a high priest or priestess, this person, typically called an NC, often received instructions from a council of elders. في مدن كانت تحكم من قبل كبير الكهنة أو كبيرة الكاهنات، فإن هذا الشخص عادة ما كان يطلق عليه اسم NC، وكان عادة ما يستقبل التعليمات من مجلس الشيوخ.
However, he or she was regarded as the ultimate local authority on both religious and secular matters. وبالرغم من ذلك كان ينظر إليه أو إليها على أنه السلطة المحلية العليا في الأمور الدينية والأمور الدنيوية. In many cases, these city-states were family-oriented religious farming communities. في حالات كثيرة فإن هذه دويلات المدن كانت مجتمعات زراعية دينية ذات توجه عائلي, and given their initially low population would have most likely had a fairly informal legal system. مع أخذ الاعتبار أن عدد السكان كان قليلا وعلى أغلب الترجيح أنها كانت نظام حكم غير رسمي عادل. Historians know that at some point near 2900 BCE this changed. يعرف المؤرخون أنه في وقت ما قريبا من سنة 2900 قبل الميلاد تغير هذا الوضع. What historians do not know is why. ما لا يعرف المؤرخون هو لماذا حصل هذا التغيير. Sumerian mythology tells of a great flood that forced the cities to reunite under one ruler. تخبرنا الأسطورة السومرية أن فيضانا عظيما أجبر المدن على الاتحاد تحت حكم حاكم واحد. Etana of Kish, who was described not merely as an Ansi but also as Lugal king. إيتانا من مدينة كيش والذي وصف ليس فقط كأنسي كبير الكهنة ولكن أيضا كلوغال والتي تعني ملك. This began what historians refer to as the Sumerian dynastic age, in which the Sumerian city-states united as a federation under individual rulers. يشير المؤرخون إلى هذا على أنه بداية عصر سلالات الملوك السومرية والذي اتحدت فيه دويلات المدن السومرية في حكومات فيدرالية تحت حكم حاكم واحد. Later documents claimed Sumer had always had kings dating back to the beginning of time. بعض الوثائق المتأخرة تزعم أن سومر كانت لديها دائما ملوك والتي تعود تواريخها إلى بدايات الزمان. These were more obviously mythological figures said to have reigned for thousands of years at a time and possessed supernatural powers. هذه الصور الأسطورية الواضحة تقول بأن الحكام السومريين حكموا لآلاف السنين من الزمان وكانوا يمتلكون قوى خارقة للطبيعة. Images of ancient Mesopotamian kings have been preserved for thousands of years through statues. لقد تم الاحتفاظ بصور ملوك بلاد الرافدين القديمة لآلاف السنين من خلال التماثيل. The stories of their reigns might have made the transition from high priestesses to kings seem more natural and in keeping with ancient cultural traditions. إن قصص سيادتهم التي جعلت تحول السلطة من كبيرة الكاهنات إلى الملوك تبدو أمرا طبيعيا مع الاحتفاظ
بالتقاليد العادات القديمة. But the age of the NC was not over. ولكن عصر NC أو التي تعني رئيس الكهنة أو رئيسة الكاهنات لم تنتهي بعد. High priestesses and priestesses still enjoyed enormous power within their respective city-states, and a wise monarch would know to stay on the good side at least to avoid offending the local gods. تمتع كبير الكهنة أو كبيرة الكاهنات بسلطة كبيرة ضمن حكومات دويلات المدن، وكان الحاكم أو الملك الحكيم يتجنب إهانتهم من أجل يقف إلى جانبهم من أجل عدم إهانة الآلهة المحلية. The castes of Sumer. طبقات المجتمع السومرية. As significant as a transition from local religious authority to regional. إن أهمية التحول من سلطات دينية محلية إلى سلطة دينية إقليمية. Secular authority may have been, it likely had little direct relevance in the lives of most Sumerians. كانت للسلطة الدنيوية ربما القليل من الاتصال المباشر بحياة أغلب السومريين. Local authorities continued ruling over daily business in Sumerian city-states. استمرت السلطات المحلية في حكم الأمور في الشؤون اليومية في دويلات المدن السومرية. And it's likely most decisions were made on a case-by-case basis based on local considerations rather than broad regional public policy. ومن المرجح أن أغلب القرارات كانت تتم اعتمادا على قضايا خاصة مع أخذ بعين الاعتبار الاعتبارات المحلية بدلا من القوانين العامة الإقليمية الواسعة. In Sumerian society, the most important issue was identity. إن المشكلة الرئيسية في المجتمع السومري كانت الهوية. And identity was determined by caste. وكان يتم تحديد الهوية عن طريق الطبقة الاجتماعية. Ancient Sumer's caste system consisted of 3 tiers. كان المجتمع السومري القديم يتألف من 3 طبقات. The first was the amlو, the people who were eligible to rule. كانت الطبقة الأولى هي أملو، وهم الناس المؤهلون ليكونوا حكاما أو ليحكموا. The second was the واردو, slaves who were considered property. الطبقة الثانية كان يطلق عليها واردو أو العبيد، والذين كانوا يعتبرون مماليك أو مملوكين. The third was the مشكنو, humble, which included laborers, farmers, and everyone else who did not belong to the first 2 tiers. أما الطبقة الثالثة فكان يطلق عليها مشكنو أو المتواضع، والذي تضمن العمال، الفلاحين، وأي شخص آخر لا ينتمي إلى الطبقة الأولى أو الثانية. The majority of Sumerians were likely مشكنو, but most of the surviving literature deals with the amlو. كان غالبية السومريين من طبقة المشكنو، ولكن أغلب الآداب الحية تتعامل مع طبقة أملو. حسب اعتقاد المتواضع فإن هذه
التقسيمات للمجتمع لا زالت موجودة في أتباع الديانتين اليزيدية والكاكائية اليارسانية اللتان موجودتان في شمال العراق ضمن مناطق إقليم كردستان العراق وسوريا وتركيا وإيران ومناطق من الاتحاد السوفيتي ضمن المناطق الكردية. The difference between these castes was access to money and resources. إن الاختلاف بين هذه الطبقات كانت في طريقة الوصول إلى المال وإلى المصادر. It is possible that an enormous wealthy wardu or mashkunu could have brought their way into the amlu caste. من الممكن أن يتمكن شخص غني جدا من طبقة الواردو أو مشكنو أن يشق طريقه إلى طبقة أملو. In fact, it is implied that Zababa of Kish, a Sumerian brewer who became ruler, did something very similar to this. في واقع الأمر فإن شخصا يدعى زبابة من مدينة كيش وكان صانع خمر سومري أصبح حاكما عندما قام بشيء من هذا القبيل. The social connections that came with being an amlu guaranteed some measures of material success. إن الاتصالات الاجتماعية التي كان طبقة أملو تحصل عليها ضمنت لهم بعض الإجراءات النجاح المادي. The social limitations that came with being a wardu stalled the social mobility that would have allowed someone to become anything else. إن القيود الاجتماعية التي كانت مفروضة على طبقة الواردو جعلت من الانتقال بين طبقات المجتمع أمرا غاية في الصعوبة. Huge teams of laborers were used to build and move ancient Mesopotamia's enormous stone sculpture and structures. مجموعات فرق كبيرة من العمال كانت تستخدم من أجل بناء ونقل التماثيل والمنحوتات بلاد الرافدين القديمة. With time, particularly after the Babylonian Empire came to power, Amlu became a more general term used to describe free persons. بمرور الزمن وخاصة بعد وصول الإمبراطورية البابلية إلى السلطة أصبحت طبقة أملو بصورة عامة هو المصطلح الذي يوصف به الأشخاص الأحرار. The origins of law. أصل القانون. Ancient Babylonian civilization was a highly legalistic culture in which the Code of Hammurabi, which features the standard of justice known as an eye for an eye, reigned supreme. إن الحضارة البابلية القديمة التي كانت لها ثقافة قانونية عالية الذي نص عليه قانون حمورابي والذي هو مقياس العدالة المعروفة بالعين بالعين كانت سلطة عليا. Recorded in 1772 BCE and discovered by archaeologists in 1901 CE, Hammurabi's code is the part of ancient Mesopotamian culture with which most people are
most familiar today. تم تسجيلها في سنة 1772 قبل الميلاد، وتم اكتشافها من قبل المؤرخين في سنة 1901 ميلادية. فإن شفرة قوانين حمورابي هو جزء من ثقافة بلاد الرافدين القديمة، والذي هي وتعتبر معروفة اليوم لأغلب الناس. The Code of Ornamu، شفرة قوانين أورنمو. The Code of Ornamu, who reigned between approximately 2112 and 2095 BCE, predates the Code of Hammurabi by more than 300 years. إن شفرة قوانين الملك أورنمو والتي سادت بين حوالي سنة 2112 وسنة 2095 قبل الميلاد تسبق تاريخيا شفرة قوانين حمورابي بما يقارب 300 عام. But it is not nearly as widely known، ولكنها ليست معروفة بشكل واسع. The most important reason for this is that historians have no complete text of the Code of Ornamu. They have only fragments. السبب الرئيسي لهذا هو أن المؤرخين لا يمتلكون نسخة كاملة من شفرة قوانين الملك أورنمو، ولكنهم يمتلكون فقط أجزاء منها. The text is notable primarily because it may document a changing role of women in the culture at the end of the Sumerian period. النص مهم بصورة ملحوظة لأنها توثق الدور المتغير للمرأة في ثقافة نهاية الفترة السومرية. Early Sumerian texts suggest women were once powerful merchants and disputed rulers of cities, and in one case even ruled the entire region. النصوص السومرية الأولى تقترح أن المرأة كانت ذات مرة تاجرة ذا نفوذ وحكاما بلا منازعين للمدن، وفي حالة واحدة كانت حتى حاكمة على إقليم كامل. But in the code they are relegated to second-class citizenship. ولكن في شفرة القوانين يتم الهبوط بها إلى مواطنة من الدرجة الثانية. For example, a man who rapes his neighbor's wife pays a small fine. على سبيل المثال، إن قام رجل باغتصاب زوجة جاره فإنه يدفع غرامة صغيرة. But a woman who has consensual sex with a married man is sentenced to death. ولكن إن قامت امرأة بممارسة الجنس مع رجل متزوج بالتراضي فإن عقوبة المرأة هي الموت. The man receives no punishment. والرجل لا يتم عقوبته بشيء. The Code of Hammurabi includes a total of 282 laws. وتضمن مسلة حمورابي ما مجموعه 282 قانونا. Although the Code of Hammurabi is not the oldest ancient Mesopotamian legal code, its presentation as a series of engravings on a 7-foot 2.1 meter black stela is ominous enough to hint at its content. بالرغم من أن شفرة قوانين حمورابي ليست الأقدم في بلاد ما بين النهرين، فإنها تمثل مجموعة من النقوشات على مسلة سوداء تبلغ طولها 7 أقدام متران 2.1 متر،
وهي كاملة بما يكفي لإلقاء نظرة على محتوياتها. Among the laws is من بين القوانين هو if a builder build a house for a man and do not make its construction firm إن قام بناء ببناء بيت لرجل ما وكان بناؤه غير ثابت and the house which he has built collapse and cause the death of the owner of the house وقد تعرض البيت إلى الانكماش أو الخراب وتسبب في وفاة صاحب البيت that builder shall be put to death يجب أن يعاقب ذلك البناء بالموت. If it cause the death of a son of the owner of the house they shall put to death a son of that builder. وإن تسبب خراب البيت بوفاة ابن صاحب البيت فإن ابن البناء يجب أن يعاقب بالموت. Although ancient Mesopotamian legal codes relied to the death penalty, mutilation and fines, scholars suspect the Mesopotamian legal system was not very far-reaching. بالرغم من أن الشفرات القانونية لبلاد ما بين النهرين القديمة ترتبط بعقوبة الموت أو البتر يعني قطع الأعضاء أو الغرامات يشك المختصون فيما إذا كان نظام القانون في بلاد الرافدين صارما إلى هذا الحد. The legal code may have functioned as more as a deterrent than as an actual description of how crimes were regularly punished. ربما كانت هذه القوانين يعمل بها كرادع أكثر منه كوصف عملي في كيفية عقوبة هذه الجرائم بصورة منتظمة. Babylonian courts did not concern themselves exclusively with criminal laws. لم يحصر المحاكم البابلية نفسها بنظام العقوبات أو بقانون الإجرام. A significant portion of the surviving literature of ancient Mesopotamia consists of contracts and deeds of sale. قطع ذات أهمية من الأدب الحي لبلاد الرافدين القديمة تتضمن عقودا وأفعالا للشراء. Contracts were written for loans, marriages, divorces, and many other purposes. كانت هذه العقود مكتوبة من أجل توثيق أو العقد على القروض وعقود الزواج وعقود الطلاق وأغراض أخرى كثيرة. Scribes of the ancient period served a function comparable with the one attorneys serve today. كان النساخون أو الكتاب في الفترات القديمة يؤدون خدمة يمكن مقارنتها اليوم بخدمة المحامون. Although this is partly because scribes were the most literate members of the society, their authorization of ancient Mesopotamian contracts, bills of sales, and other legal documents suggest no contractual transaction could proceed without them. بالرغم من أن ذلك لأن النساخون هم الطبقة الاجتماعية الأكثر دراية بالقراءة والكتابة في المجتمع، ولذلك فإن صلاحياتهم في العقود وفواتير المدفوعات والعقود القانونية الأخرى تقترح أن الإجراءات التعاقدية لم يكن لتتم من دونهم.
The trial by ordeal. المحاكمة بالتعذيب. Ancient legal codes typically had an option to try a defendant to subjecting him or her to a life-threatening ordeal. عادة ما تعطي شفرة القوانين القديمة اختيارا محاولة المدعى عليه أن يكون هدفا هي أو هو لعقوبة تهدد الحياة. The principle behind this method was that if the person is innocent, the gods will save him or her from death. وكان المبدأ خلف هذه النظرية وإن كان الشخص بريئا فإن الآلهة ستتدخل من أجل حمايته أو حمايتها من الموت. This kind of trial is associated primarily with medieval European prosecutions of alleged witches. هذا النوع من المحاكمات مرتبطة بصورة رئيسية بالملاحقات القانونية التي تمت في أوروبا في القرون الوسطى ضد الساحرات. But the Code of Hammurabi also includes such a statute. ولكن شفرة قوانين حمورابي تتضمن أيضا قانونا وهو if a man charge a man with sorcery and cannot prove it, he who is charged with sorcery shall go to the river. إن قام رجل باتهام رجل آخر بالشعوذة والسحر ولا يستطيع إثباته هو الذي المتهم بالسحر يجب أن يذهب إلى النهر. Into the river he shall throw himself. وأن يقوم برمي نفسه في النهر. And if the river overcome him وإن قام النهر بابتلاعه his accuser shall take to him his house. الشخص الذي اتهمه يجب أن يأخذ بيته. If the river show that man to be innocent وإذا أظهر النهر أن ذلك الرجل بريء and he come forth unharmed وقد خرج من النهر سالما he who charged him with sorcery shall be put to death. فإن الرجل أو الشخص الذي اتهمه بالسحر والشعوذة زورا يجب أن يواجه عقوبة الموت. He who threw himself into the river shall take to him the house of his accuser. والشخص الذي اتهم زورا والشخص الذي اتهم زورا له الحق في أن يحصل على بيت الشخص الذي اتهمه بهذه التهمة. This is partly because scribes were the most literate. قرأنا هذا النص. The praise poem of أوروكا جينا. قصيدة الثناء أوروكا جينا. The ancient Mesopotamia gave the world its first legal codes is common knowledge. من المعروف ومن الشائع أن بلاد ما بين النهرين القديمة أعطت العالم الشفرات القانونية الأولى. But few know that it also gave the world the first human rights document. ولكن القليل يعرفون أنها أعطت أيضا أول وثيقة حقوق إنسان. The praise poem of أوروكا جينا. قصيدة الثناء لأوروكا جينا. Written in approximately 2350 BCE, describes the city of Lagash's program of local reforms. كتبت حوالي سنة 2350 قبل الميلاد وهي تصف برنامج مدينة لاغاش للإصلاحات المحلية. It also defends the rights of the poor and speak out against government corruption. وهي تقوم أيضا بالدفاع عن حقوق الفقراء
وتتكلم وتنتقد الفساد الحكومي. Among a long list of past abuses and future promises, the surviving fragment includes this line: من ضمن قائمة طويلة للمظالم السابقة والوعود المستقبلية، فإن النص الحي يتضمن هذا السطر: Uruka Jina promises his god Ninjirsu that he would never subjugate the waif and the widow to the powerful. يتعهد يوروكا جينا إلى ربه نينجيرسو بأنه سوف لن يقوم باستعباد شخص لقيط أو امرأة أرملة إلى شخص ذا نفوذ. Although other documents of the time indicate Uruka Jina did not keep some of his promises. ورغم ذلك فإن بعض الوثائق تشير إلى أن يوروكا جينا لم يقم بالوفاء ببعض وعوده. It is significant that he made these promises at all. ولكن من المهم أنه قام بإطلاق هذه الوعود. إلى هنا نأتي إلى نهاية الفصل الرابع، الفصل الثالث من هذا الكتاب، وفي الحلقة القادمة سوف نبدأ بالفصل الرابع. شكرا لحسن إصغائكم، ونتمنى عمل لايكات وشير للفيديو. شكرا جزيلا وتصبحون على خير.